مرحبا بكم اعزائي متتبعي قناه معاذ فورمات. في هذا الفيديو غادي نخدموا صفحه 23 و 24 من درس التربه للسول. الحصه الثانيه الكائنات الحيه في التربه. les êtres vivants du sol. اولا الاحظ j'observe. تفاجأ علي بوجود دودة الأرض في تربة حديقة منزله، فوضحت له أخته أن التربة تحتوي على الماء والهواء اللذين يسمحان بوجود الكائنات الحية. إذا كما كتشوفوا أن هذه دودة الأرض في التربة. إذا هذا هو الشكل تاع دودة الأرض، كتكون تقريبا الحجم ديالها ب4 سنتيم تقريبا، مش 4 سنتيم، شي 2 سنتيم تقريبا بحال هكاك، حيت هذه اللي كيكون الحجم ديالها 4 سنتيم كيف ما ذاكرين هنايا. اذا التساؤل اللي غادي نطرحو، ما هي الكائنات الحيه التي توجد في التربه وكيف يمكن الكشف عنها؟ اذا ما هي مكونات نضرب على هذه. ما هي الكائنات الحية التي توجد في التربة وكيف يمكن الكشف عنها؟ إذا هذا هو التساؤل ديالنا. مرة الفرضيات النص، فرضيات. إذا الفرضيات ديالنا، الكائنات الحية التي توجد في التربة كاينة 3 عناصر: كائنات صغيرة وحيوانات صغيرة وحيوانات دقيقة وحيوانات مجهرية. إذا حيوانات صغيرة مثل الديدان، النمل إلى آخره. حيوانات دقيقة القرادي، صافي هادو كائنات مجهرية، الفطريات والبكتيريات. اذا هادو هما العناصر اللي كتكون لنا، اذا هادو هما العناصر تاع الكائنات اللي كاينين في التربه. السؤال الذي يطرح كيف يمكن الكشف عنها، فهذا غادي نتعرفوا عليه من خلال قراءتنا للدرس. اذا اتحقق. اولا ألاحظ الصورة وأملأ الفراغات أسفله بما يناسب. صغير، حيوانات صغيرة، تربة. إذا غادي نملأ الفراغ بهادو كما كتشوف في الصورة الأولى. هذا سميتو دخل الأذن. إذا هذا كيدخل في الأذن والطول ديالو تقريبا شي 5 سنتيم. دودة الأرض هذه كتكون في الأرض اللي هي صغيرة، من الحيوانات اللي كتعتبر أنها صغيرة ماشي دقيقة، كتعتبر أنها صغيرة. الطول ديالها تقريبا كيتراوح من بين 10 سنتيم. حمار قبان 1 سنتيم. عديدة الأرجل 4 سنتيم. إذا هادو هما الصور اللي عندنا. غادي نمروا للأطبق. توجد هذه الحيوانات في التربة. هذه الحيوانات فين كتكون في التربة، ولها قد صغير، وترى بالعين المجردة، وهي تشكل حيوانات صغيرة للتربة. صغيرة. نمرة ثانيا. J'observe les résultats de la manipulation et je m'exprime oralement. قالك ألاحظ نتائج ديال هاد المانيبيولاسيون وأعبر شفويا.
On a réalisé sur un échantillon de sol frais et à l'aide d'un appareil ADICO, une manipulation qui a permis d'extraire un groupe d'animaux vivants dans le sol. Ces animaux ont été observés à la loupe binoculaire document 5. Le résultat est représenté sur le document 6. إذا قال لك هنا أجرينا على عينة من التربة مصنوعة، خدينا واحد التربة مصنوعة وجرينا عليها بمساعدة جهاز مناسب تلاعبيا. إذا هذا سميتو جهاز مناسب تلاعبيا لا لوب بينوكيلير. درنا عليها واحد الاختبار، اختبرنا واحد العينة منها باش نستخرجوا منها مجموعة من الحيوانات الحية باش نخرج منها الحيوانات الحية. وقد تمت ملاحظتها باستخدام وثيقة العدسة المكبرة اللي كتبان لكم في الوثيقة 5، والنتيجة هي والنتيجة هي اللي كتبين لكم في الوثيقة 6. إذا كما كتشوفوا خدينا واحد العينة ودرنا وخضعناها وشفنا الكائنات الحية اللي كتكون فيها. من بعد ما درنا لها المكبر الزوجي بان لينا هنايا انه كاينين بزاف تاع سميتو تاع الحيوانات ماشي الصغيره، الحيوانات المجهريه، يعني كائنات مجهريه. اذا هادو هما اللي كيبان لكم سورو سكوربيون سي لامبول، هادي فيها 1 مليمتر ماشي سنتيم، هذا راه قل من سنتيم مليمتر، حتى راه فيه غير 3 مليمتر. عاد شنو مليمتر راه ميمكنش يتحسب، ما فهمتش. المهم هو صغير لدرجه ما يمكنش تشوفه بعين مجرده، خاصك ضروري دير مجهر. فيغ نيماتود فيه 2 مليمتر وفيه اكاريان 1 مليمتر. اذا هادو هما اللي كيكونوا في التربه. نمروا للكومبليت. Je complète la phrase suivante par les mots convenables ci-dessus. قال لك نملؤوا الفراغ الآتي بهاد لي مو اللي عندنا ونملؤوا بهم الفراغ. إذا les animaux récoltés vivants cachés dans le sol et préférons. قال لك هنايا تعيشوا الكائنات مخفية في واحد المكان من التربة، يعني الأسفل ديالها، كيعجبها أنها تعيش في الظلام. إذا الظلام هنايا لوبسكوريتي، إذا كيعجبها أنها تعيش في لوبسكوريتي وكيعجبها تعيش في الرطوبة. يعني قلنا انا ما كون بغات تعيش في الحراره كانت غتكون في السطح ديالها ماشي في الظلام، كانت تكون في الشمس. بما انها هي كاينه في الظلام اذا كيعجبها تعيش في الرطوبه، والرطوبه هي ليميديتي. اذا ليميديتي هي الرطوبه ولوبسكيريتي هي الظلام. إذا je termine le groupe auquel appartiennent ces animaux en mettant une croix X dans le cas convenable. Les animaux récoltés sont observés à la loupe binoculaire. Ce sont donc قالك هنايا نكمل المجموعات اللي كينتميو للحيوانات اللي كيكونوا في التربه. Dans le cas convenable, les animaux récoltés sont observés à la loupe binoculaire. إذا قال لك هنايا بكل اختصار فهادشي كامل اللي قالوا. قال لك انهيت مجموعه. قال لك هنا انهي المجموعه التي تنتمي الى الحيوانات من خلال وضع اكس في الخانه المناسبه لها، حيث يتم ملاحظه الحيوانات المناسبه للحصاد باستخدام عدسه مكبره ثنائيه العين، ثم المكبر الزوجي اللي عنده ثنائي العين على ظهرها. اذا الحيوانات اللي كنحطوها هنايا في هاد العدسه في المكبر الزوجي واش هي لي بيتي زانيمون دو سول ولا لي زانيمون مينيسكيال دو سول ولا لي زانيمون دو غران تاي. نترجم. قالك انا واش الحيوانات القد الكبير ولا الحيوانات القد الصغير ولا الحيوانات المجهريه. اذا هنايا بطبيعه الحال اللي كنديروها في هاد لا لوب بينوكيلير هما لي زانيمون مينوسيال، هما الكائنات المجهريه. ما كنحطوش حنايا الكائنات الا جينا نقولوا لي بوتي زانيمون هما هادو ولكن هادو حنا كاع ما كنديروهم في هاد لا لوب بينوكيلار، كنديرو هادو اللي
القد ديالهم فيه غير مليمتر، هادو قالك بالسنتيم. الا جينا نديروهم راه غيبان لك انا ضخم داكشي، مع ذاك هذا اللي فيها غير المليمتر شو كيبان عندنا في المكبر الزوجي. اذا لي زانيمون مينوسيال دو سول هما اللي كنديرهم في لا لوب بينوكيلير. نمروا الان لا باج 24. قال لك هنا الاحظ الصورتين واعبر شفويا. الصورة الأولى أوراق ميتة فوق تربة الغابة، وهذه أوراق ميتة توجد فوقها خيوط فطريات. كما كتشوفوا أن في فصل الخريف كتبدا التربة كتبدا تساقط، عفوا كتبدا الأشجار كتبدا تساقط. إذا قال لك غير ورقة واحدة من هادو لقينا فيها خيوط فطريات. إذا هادشي اللي بالبيض فطريات كتنمو فوق الاوراق تاع فصل الخريف. اذا قال لك هنا املئ الفراغات بما يناسب فطريات طبقه البكتيريا الفرش الحرجي. اذا تكسو سطح التربه في الغابه طبقه مكونه من الاوراق الميته والاغصان المتساقطه وجثث الحيوانات الصغيره تدعى الفرش الحرجي. ما عرفت كيفاش نوصفها، المهم بحال هي مكون من مكونات تربه. اذا الفرش الحرجي. وتوجد فوق الاوراق الميته كائنات حيه دقيقه جدا كالفطريات والبكتيريات. اذا نمر الان اطبق. قبل ما نديرو اطبق ندوزو لاستخلص. الاستخلاص غادي نديرو لكم غير المقرر السابق باش تشوفوا الاستخلاص كيفاش كيكون. التربة وسط لحياة كائنات حية متعددة تختلف من حيث شكلها وقدها، منها حيوانات صغيرة كديدان الأرض وعديدة الأرجل، وحيوانات دقيقة كالقرديات. حيوانات دقيقة كتبان غير في المجهر. كما توجد في التربة كائنات حية دقيقة جدا اللي هي اللي كتبان في المجهر. اما الحيوانات الدقيقة يمكن لك تشوفها بعين المجردة، ولكن الحيوانات المجهري اللي هي كيسموها دقيقة جدا هي اللي كنديروها حنا في المكبر الزوجي كالفطريات والبكتيريات. اذا هذا هو الاستخلاص ديالنا. نعاودو لكم الا كنتو باغيين تكتبوه. التربة وسط لحياة كائنات حية متعددة تختلف من حيث شكلها وقدها، منها حيوانات صغيرة كديدان الأرض وعديدة الأرجل، وحيوانات دقيقة كالقرديات فصيلة. كما توجد في التربة كائنات حية دقيقة جدا كالفطريات والبكتيريات. إذا هذا هو الاستخلاص ديالنا. نمروا للجابليك. نقراو السؤال. Exercice 1. Je mets la lettre V dans la case de la proposition correcte et la lettre F dans la case de la proposition fausse. قال لك V كتعني فغي اللي هي صحيح، و F كتعني F كتعني فو اللي هي خطأ. إذا قال لك هنا أملئ هادو بخطأ أو صحيح بما يناسب. Le sol est un milieu vivant car il contient de l'eau, de l'air et des aliments nécessaires de la vie. قال لك هنا التربة بيئة معيشية لاحتوائها على ماء والهواء وحيوانات ضرورية للحياة. إذن هذه proposition vraie، عبارة صحيحة. Les animaux du sol préférant la chaleur et la lumière. خطأ. قال لك هنا حيوانات التربة تحب الشمس، زعما تعجبها الضوء والحرارة. إذا خطأ. الحيوانات الدقيقة تحب الظلام وكتبغي رطوبة، كتبغي ليميديتي كيف ما كنا هنايا، كتبغي ليميديتي اي لوبسكوريتي، ما كتبغيش لا شالور ولا لوميير. اذا فو. نديرو اف. les divers êtres vivants du sol ont tous la même taille. non. قال لك هنايا
جميع الكائنات الحية عندنا نفس القد. خطأ. يلا قلنا قبيلة أنها كاين الحيوانات دقيقة وحيوانات مجهرية وحيوانات كبيرة. إذن هذه بروبوزيسيون فو. L'humidité et l'obscurité sont deux facteurs indispensables aux êtres vivants du sol. إذن هنا vrai. حيت قال لك الرطوبة والظلام هما عوامل باش يمكن لي زيتر فيفون اللي هما الكائنات الحيه يقدروا يعيشوا في التربه. اذا فغي فو فغي. نمر الان ثانيا. أصل بخيط بين كل كائن من الكائنات الحيه الموجوده بالتربه والموجوده بالتربه والموجوده التي تنتمي اليها والمجموعه التي تنتمي اليها عفوا. اذا قال لك هنايا كل كائن حي نصله بالمجموعة التي ينتمي إليها. إذا هنايا النملة حيوانات صغيرة ولا حيوانات دقيقة ولا حيوانات حية دقيقة جدا. إذا ما غنصنفوهاش بين الحيوانات الدقيقة وماشي من الحيوانات الدقيقة جدا بالطبع. إذا غنديرو حيوانات صغيرة. الفطر فطر كائنات حية دقيقة. قلنا هنايا في الصورة الأعلى أن سميتو وتوجد فوق الأوراق الميتة كائنات حية دقيقة جدا اللي هي هذه دقيقة جدا كالفطريات والبكتيريات. إذا غنصلوها بهذه. دودة الخيط حيوانات دقيقة ولكن ماشي دقيقة جدا باش تحتاج المكبر الزوجي. واليوتيوب حيوان صغير. هذا عديد الأرجل حيوان عديد الأرجل. اذا الا بغيتو تقراو هذه باش تملؤوا المعارف ديالكم فغادي يكون مزيان. اذا هكا نكونوا قد سالينا الدرس ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي وكنتمنى انكم تعاودوه باش تفهموه مزيان حيت هادشي راه غيبقى تابعكم حتى الليسي. اذا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الدرس وبالتوفيق للجميع ونتلاقاو فيديو الماجي ان شاء الله. ومع السلامه.